نيوز هوا الأيام بالفعل، لأن الكل بقى يتكلم عن الظاهرة دي، وأعلنت مصادر علمية في فرنسا أن نسبة الاكتئاب زادت ووصلت من 10% إلى 21%، والشعب النهاردة بيعاني بصمت أو لا بدأ أنه يتكلم. وانتوا زي ما انتوا عارفين جائحة كورونا يعني هي عالمية، وحتى عندنا في البلاد العربية في ناس كتير بتعاني. الناس بتوصف يمكن إحساس بالفراغ، بضيقة نفس، في خوف، في يعني أحاسيس كده صعبة أنها تتوصف. بس الاضطرابات دي النفسية شوية شوية بتتقلب، ويمكن بتبقى كمان اضطرابات جسدية، وفيها ليها عروض واضحة. القلب بيدق بسرعة، الإنسان بيبقى حاسس أنه يعني روحه يعني مش مظبوط، الإنسان مش عارف ينام كويس، مش عارف يأكل كويس، مش عارف يركز. فإحنا عايزين نفهم إيه هو الاكتئاب، إيه تعريف الاكتئاب، إمتى نبتدي نتكلم عن الاكتئاب، وإيه هي أعراضه، لأن الموضوع ما هواش هزار، بس من غير ما نخوف أي حد. وعلشان نعرف نتعالج من الاكتئاب، إحنا معانا دلوقتي الدكتور أحمد عمارة. أهلا وسهلا بحضرتك. حضرتك استشاري الصحة النفسية بالطاقة الحيوية. أهلا بيك في برنامج هوا الأيام. يا أهلا بيك، يا أهلا وسهلا بيك. يمكن طبيعي النهاردة دكتور إن احنا نبقى متضايقين شوية، مكتئبين، لأن حياتنا اتغيرت. إمتى نبتدي نخاف ونقول لا ده يمكن أكتر من زهق، أو يعني الموضوع هيبقى أكتر من كده شوية؟ طيب خليني أفرق الأول، عشان أنا بحب في البداية نوضح المصطلحات والتعريفات علشان ما يحصلش اختلاط، لأن في مشاعر كتير ممكن تكون سلبية الإنسان بيعيشها وبيعدي عليها في حياته، ولكنه بيسميها خطأ اكتئاب لأنه مش فاهم الفرق بين الاثنين. بالظبط. فالاكتئاب هو حالة من الاضطراب المزاجي المستمر، بيكون مستمر مع الشخص، وهو مهما بيحاول بشتى الطرق انه يطلع منه بيكون مش عارف. الحالة دي بتكون يصاحبها 3 أنواع من المشاعر في الغالب: مشاعر حزن شديد، زائد مشاعر فقدان أمل ورفض المستقبل، زائد مشاعر ملل. اجتماع ال3 مع بعض هو ده باستمرارهم بيسمى الاكتئاب. لكن أحيانا بيعدي علينا مواقف معينة أو مواقف صادمة ما كناش واخدين بالنا منها، أو أحداث بتؤدي إلى حالة من الحزن الشديد. الحزن ده ممكن يستمر لفترة مؤقتة وبعد كده بيتلاشى أو بيقل طبيعي. هنا ما ينفعش سميه اكتئاب، لأن لو أنا سميته اكتئاب تدريجيا ببدأ يعني أدخل أنا في الحالة دي من غير ما أكون منتبه أو مش واخد بالي إني بشد نفسي للحالة دي. حلو كده؟ حلو، ممتاز. النقطة المهمة بقى، النقطة المهمة اللي عايز أوضح للناس، لأن أنا شايف إن في يعني عدم فهم ووعي ليها، إن في ناس مفكرة إن الاكتئاب، يعني بعض الناس وللأسف ده مبني على أبحاث بيقولوا إن بعض الناس بيجي لهم اكتئاب بسبب التوارث، أو حد في العيلة في جيناته عنده حاجة زي كده. بعض الناس بيقولوا إن الاكتئاب ممكن يكون بسبب شيء عضوي، لأن هم لما عملوا أبحاث على الناس اللي عندهم اكتئاب لقوا فعلا بعض الخلل في المخ وتم تصويره بالفعل. ولكن أنا عايز أقول هنا جزئية مهمة قوي قوي قوي، إن الاكتئاب معتمد على التفكير. فهو الأول أنا تفكيري بيكون مهيأ لأني يعني مشاعري تكون سلبية مع استمرار هذا التفكير لفترة طويلة. لو أنا في الجينات بتاعتي جينات كانت متنحية لحد عنده اكتئاب، أنا سمحت لها كده تطلع لي. لكن لو أنا تفكيري متوازن بتقبل الأمور ببساطة، مستحيل حتى لو العيلة كلها عندنا فيها هيستوري، مستحيل حد يطلع له اكتئاب لو هو بيتعامل بطريقة علمية دقيقة في التعامل مع الأفكار ونظرته للحياة. يعني حضرتك بتقول إنه من خلال أفكارنا يعني ممكن نسيطر على حالة الاكتئاب. ممتاز جدا. فعشان كده الموضوع في البداية، يعني أنا الأول هقول يعني حركة أو فعل بسيط بيعمله الإنسان باستمرار يؤدي للاكتئاب وإزاي يطلع منه. الاكتئاب ببساطة احنا ما نقدرش نقول على الشخص انه عنده اكتئاب الا لما يكون رفض شديد لأحداث متنوعة في الماضي، ورفض الماضي بيعمل حزن.
حلو كده، يعني كل ما الانسان رفض اشياء في الماضي واي شيء عدى عليه 5 دقائق اسمه ماضي. مهم. كثرة المرفوضات في الماضي يؤدي إلى نسبة زيادة الحزن أو درجة الحزن، يعني درجة حزن الإنسان من درجة رفضه للماضي، ثم معاها بقى رفض للمستقبل، ومن درجة رفض المستقبل بيحصل القلق والتوتر والخوف، مهم. ورفض للحاضر، ومن درجة رفض الحاضر بيحصل الملل والزهق. اجتماع ال3 مرفوضات باستمرار هو اللي بيؤدي لحالة الاكتئاب. العقل بيتعود على الحالة دي وبيعتبرها حالة يعني تستمر معاه، فتبدأ الاكتئاب يبدأ يطلع. عشان كده أول خطوة لازم الإنسان يعملها ما يكون حاسس بهذه المشاعر، إنه يبدأ يعيد المعاني للأحداث اللي حواليه، يشوف أنا حاطط معاني عاملة إزاي، لأن إحنا بندي معاني للأشياء ثم نشعر المعنى اللي إحنا حطيناه على الأشياء. مهم. فبتغيير المعاني سيتغير المشاعر، تدريجيا يبدأ يخف الاكتئاب. بس علشان أغير المعاني وأقدر أسيطر على نفسي وما أخليش مكان للاكتئاب ده، لازم أكون مدركة دكتور. في ناس كتير قوي ما بتبقاش حتى مدركة أنها رافضة. حضرتك اتكلمت عن الرفض، هو رفض كأن تام، رفض اللي فات، ورفض الماضي طبعا، والمستقبل والحالة اللي أنا فيها. في ناس فاكرة أن هي متصالحة قوي مع الماضي ومتصالحة قوي مع اللي بيحصل، بس رغم كده داخلها في حرب يمكن داخلي، وهي مش راضية، فهي مكتئبة، بس هي كمان مش واخدة بالها انها مكتئبة. ويمكن الناس اللي الله. حواليها هي اللي من خلال كلامها، المصطلحات اللي بتستخدمها، سلوكها، تعرف انه في حاجة غلط. ما هو أنا عشان كده، وده رائع اللي حضرتك قلتيه، أنا عشان كده بحب أنبه إن من الحاجات الرائعة إن الاكتئاب يعني مرض نفسي لا يغيب العقل ولا الإدراك. حلو، وبالتالي بيكون المشاعر السيئة فيه عالية. فأنا عايز أقول لأي حد بيسمعني بقى، لو سمحتوا حطوا القاعدة دي قدامكم، لأن لو انتبهتوا ليها وراجعتوا نفسكم من بدري مش هنسمح أصلا الاكتئاب إنه يبدأ يزداد أو الألم النفسي يزداد. إن لا يمكن أي شيء في الحياة يديني مشاعر سلبية إلا لما أنا أرفضه وأديله معنى سلبي. يبقى ممكن أكون أظن إن أنا متقبل، ولكن مع وجود المشاعر السلبية حتما هناك رفض. يعني أصلا لا يمكن أن تتكون المشاعر السلبية إلا بالرفض. وبالتالي من درجة المشاعر السلبية تعرف درجة الرفض بتاعك. عشان كده بنعمل تمرين بسيط جدا، ان انا علشان اخلي الشخص يصل لمرحله التقبل. يعني احنا حتى كمان بنقول ان لما الانسان يمر بصدمه او بشيء قاسي او بشيء مؤلم، بيكون في الاول رافض وبيمر بالمراحل الطبيعيه المعروفه، صحيح. لغايه ما يصل في الاخر لمرحله التقبل. مرحله التقبل بيكون فيها ما فيش مشاعر سلبيه. وبالتالي احنا بنعمل ايه بقى لما الانسان يبقى عنده موقف، والموقف ده ممكن يكون شديد، مع بعض المواقف اللي قد تكون أبسط في الدرجة، طول ما هو رافض وإزاي يحصل كده ولا، وبعدين يقول بكلام بقى أنا متقبل، أو يقول عبارات دينية محفوظة قدر الله ما شاء فعل، أو العبارات المحفوظة الدينية من غير ما يكون تقبل حقيقي بوعي أو بالعقل، هنا بيبدأ المشاعر السلبية تزيد. لكن لو أنا غمضت عيني وتخيلت، ودي حتى يعني تمرين مهم جدا، إن أنا أغمض عيني وأتخيل الموقف مضاعف، أبالغ في تصوره، أحط أحداث أصعب وأقول حتى لو حصل كده أنا متقبل عادي وهعرف أطلع منها وهعرف أعيش. فلما بدي العقل موقف أصعب بتصور أكبر وتقبله وعقلي يشوفه مع تقبل، يقوم مهدي أوتوماتيك الموقف الأقل اللي أنا كنت عايشه قبل كده. اللي إحنا حتى بالفطرة بعض الناس يقول الحمد لله إن جت مثلا في الحديد ما جاتش في كذا، فيبدأ يشوف الأكبر ويقول الحمد لله ما حصلتش كذا، فيتقبل الأقل. يعني بلعب بدماغي وبهيئ لنفسي صورة يمكن تبقى كارثة أكبر، علشان إيه؟ أقبلها، حتى علشان اللي يبقى أقل كمان أقبله. حضرتك يعني بتخلينا نرجع للفاكس، وكلامك كأنه يعني بترجعنا شوية اللي احنا بنتعلمه يمكن في بيوتنا، أو حتى الأديان بتقول كده إن احنا لازم نتقبل. أيوة، ده أنا عايز أقول حاجة مهمة قوي، إن إحنا أساساً الأحداث اللي بتحصل في حياتنا جاية علشان تخلينا نتقبل، هي مش محطوطة كده.
يعني علامة، أو إحنا بنقول دايما كده إن أي موقف بيحصل هو عبارة عن مسج، في مسج وراه، لازم تقرأ المسج دي. فاحنا بنقول ان المواقف اللي بتحصل فيها حزن شديد مع مسج ان انت رابط سعادتك ورابط قيمتك بالشيء اللي عمل لك حزن. فآن الأوان انك تتقبل وتدرك انك سعيد من غيره، وتدرك ان قيمتك عالية من غيره. لو أدركت ده هتتخلص من هذا التعلق، فالحزن هيختفي. هتتحرر فعلا. أيوة. هو ده اللفظ الحقيقي. حضرتك ممكن تقول لنا الفرق ما بين الرضا والاستسلام؟ لأن هنا في ناس بتسمعنا هتقول أوكي، يعني هنا في منطق الرضا، أبقى راضي باللي بيحصل، وفي ناس تانية هتقول لا، معنى كده هقبل كل حاجة، معناها بستسلم. إيه الفرق ما بينهم؟ ممتاز جدا وسؤالك رائع. خليني عشان أوضح الفرق هفرق كمان بين حاجتين، ما بين الأكشن والمشاعر. المستسلم عنده مشاعر سيئة أو مشاعر إحباط أو مشاعر تبلد، ولكنه لا يفعل أي أكشن لإنقاذ نفسه أو خطوة إيجابية للمستقبل. ده المستسلم. الراضي معناها أنه محافظ على مشاعره، ولن أسمح لهذا الموقف أن يؤثر علي، بس أنا هحله. فأنا محافظ على مشاعري وبحله. الإنسان المتوتر اللي بيكون عصبي هو الإنسان اللي مش عارف يحافظ على مشاعره، فمنفعل ومتوتر وبيجري يعمل أكشن للتطور، وهو ده اللي بيقع بسبب انفعاله. احنا عندنا قاعدة بنقول إن الانفعال الشديد بيؤثر على التفكير المنطقي من 70 إلى 80%. وبالتالي أنا كده عندي حالتين، يا إما أكون منفعل ورافض ومتضايق ومتألم وفي نفس الوقت بسعى للحل، أو إن أنا أحيد مشاعري وأصل إلى حالة الرضا، إن أنا مش هسمح لهذا الموقف يؤثر عليا، بس برضو بأسعى إلى حل. الدكتور أحمد عمارة، يعني أنا شفت مقالات كتير بتتكلم عن الاكتئاب. طبعا في فرنسا أنا اتكلمت عن النسبة بقت تزيد وتعلى، وفي ناس بقت تاخد أدوية، يعني نسبة كانت من 10% بقت 21%، وعدد الفرنسيين يعني حالتهم النفسية بقت صعبة قوي. طبعا كلنا عايشين أزمة كورونا، ولكن زي ما حضرتك عارف في كمان في المرحلة اللي فاتت دي في فرنسا كان في برضو هجمات إرهابية كتير. فحضرتك الثلاث أشياء اللي قلتها، الشعور بالحزن وفقدان الأمل، ويعني كل الحاجات دي ورفض المستقبل، كل الحاجات دي ممكن تبقى موجودة عند الناس اللي عايشة الحالات دي، وخاصة اللي بيتفرج كل يوم يمكن على الأخبار، واللي يعني مستمر وشايف دقيقة بدقيقة اللي بيحصل في العالم. يعني الحالة دي، وكأن الظروف اللي حضرتك كنت بتقول إنه يمكن الظروف دي موجودة كمان علشان إحنا نقبلها ونرضى، ولكن نتطور. طيب الإنسان اللي هو ما هوش عنده الوعي ده وعايش في الدوامة دي، وكأنه خلاص بدأ يدخل في الاكتئاب، إزاي يقدر يطلع منها؟ طيب، أول حاجة لازم أكون عارف ان انا عندي وسائل ادخال كتير غير الفم. انا اقول معلومة غريبة شوية، بس لازم يكون المستمعين يركزوا معايا فيها كويس قوي. زي ما بقي ما بقدرش احط اكل الا لما يكون حاجة مفيدة وصحية، مش اي حاجة بخليها تدخل فمي او تنزل في المعدة. زي برضو الشم، ما ينفعش اشم اي روائح كده ممكن يكون فيها روائح مضرة. كذلك العين والاذن بتدخل طاقات كتير سلبية بسبب ما نركز عليه في الاعلام وفي الميديا. للاسف الشديد حتى كان يدرس كده في الاعلام، يقولوا اكيد عارفينها عندكم، لو كلب عض بني ادم عادي، لكن لو بني ادم عض كلب ده يبقى خبر. فدايما الاخبار الغريبة اللي ممكن يكون فيها مبالغة في العنف او سيئة هي اللي بتكون متصدرة. فكثرة تكرار هذه المشاهد على عقول المتفرجين بيبرمجهم ان الدنيا سودة. وبالتالي انا مش هقول لك ما تشوف، انا طبعا انصح ان انا ابعد شويه عن الاخبار او اشوف. ما هو ده اللي عايز اسمعه من حضرتك، نصايحك. ايوه. انا بصراحه انا انصح ده. انا عن نفسي اخر مره شفت اخبار كان من 4 سنين، نشرة اخبار
ممكن يبقى عندي مثلا بشوف مقتطفات للدرجة دي. رؤوس اقلام، لكن انا مركز على، لان فعلا بقى وصلت لمرحله كان مصر فيها مظاهرات وكل شويه ناس بتموت وكل دوله، فالموضوع بقى تحس ان العالم كله بيبوظ. حتى انا مره جالي حد كان عنده حاله اكتئاب شديده جدا والدنيا بايظه والناس بتموت في كل حته والدم في كل مكان. قمت فاتح له الخريطه كده، قلت له شوف ادي الكره الارضيه كلها، قول لي كده مين الاماكن اللي فيها ناس بتموت ومين الاماكن اللي عايشين في الجنه. فبدأ يبص، قلت له يلا خد القلم وعلم لي على الأماكن اللي فيها ناس بتموت وحدد لي هي كام في المية من الأرض. بس أنت بتشوفها كل يوم، فعقلك بيقوم معمم ويشوف الدنيا كبيرة. أنت بتبعد له العدسة شوية. بتبعد أيوة، شوية. فعلم على منطقة مثلا الشرق الأوسط بعض الدول، وبعد كده بص العالم كله عايش رايق. قلت شفت كل بقى الأرض كلها كل فترة المنطقة اللي فيها دم بتنتقل لمنطقة تانية وهتفضل كده لغاية آخر يوم في الأرض. الاعلام بيجري ورا المناطق دي، انت بقى ركز، خد نوع، خلي عندك برامج مختلفه، برامج ثقافيه اعلاميه تكنولوجي، حاجات طبيعيه او من السماء، عشان يبقى عقلك موازن ما بين الاثنين. دي اهم نقطه. اذا قدرت توقف الاخبار يبقى ده رائع جدا جدا، بس طبعا ما حدش يقدر يعزل نفسه عن العالم، بس ابقى عارف مقتطفات، لان احنا للاسف غير مهيئين في الميديا نفسيا. فالاخبار احيانا صياغتها بتكون بتدمر من غير ما ينتبهوا الاعلاميين زملائنا. طبعا. فيبقى انا ابعد شويه عن هذه الاخبار المبالغ فيها او المفصله اكتر. اعرف رؤوس اقلام، اعرف حصل كذا حصل كذا، ربنا يعافي كل العالم من كل احداث سيئه او احداث ارهابيه او الكلام ده. رقم 2، ودي مهمه جدا جدا جدا، ان ابدا قصاد كل خبر سيء اسمعه ابحث، لان في العالم اخبار ايجابيه زيه. صحيح. العالم فيه توازن في كل حاجه. حتى بقول للناس تمرين بسيط جدا جدا ومن بساطته بيذهلهم لتأثيره الإيجابي. وقول لهم انزلوا أي مكان، حديقة أو جنينة في أي حي، هتلاقي نفسك مستمتع ومرتاح. ليه؟ لأنك بصيت على الورد وعلى الشجر. بقول له بقى نزل عينيك لتحت، هتلاقي طين ودود وحاجة مقرفة، بس الاتنين موجودين في نفس المكان. ده توازن الحياة. زي ما في طين، زي ما في حشرات، زي ما في أشياء قد تكون لا ترضاها وورق ميت واقع، زي ما فوق أخضر وورد رائع وروائح جميلة. ده توازن الكون كله. فبدل ما في بعض الأجهزة أو الإعلام أو القنوات اللي بيكون الأشخاص متابعينها بيبصوا على الجانب السيء، بص أنت على الصورة كاملة واعرف ان ده التوازن اللي بتركز عليه دايما. مشاعرك بتاخد منه بصورة قوية. واحنا عندنا حاجة مهمة جدا، ان العقل اللاواعي بيسجل المعلومات المصورة ذات المشاعر أو الصور أو الأصوات أو الموسيقى أسرع من الكلام العادي. فلو أنا بتفرج على أخبار مع موسيقى حزينة، مع حد بيعيط، مع دراما، بتتحفر في عقلي اللاواعي أكتر من لو حد بيقول لي الدنيا فيها خير والدنيا فيها كلام حلو، مجرد إنه كلام. وبالتالي لازم أشوف أنا عيني بتدخل وعي إيه لنفسي وأذني بتدخل إيه، كذلك برضو بعض الأغاني الحزينة. فدي نقطة مهمة جدا. الحاجة الثانية بقى، ان يمكن النسبه دي، يمكن اقول معلومه قد يعني تزعل ناس كتير، ان النسبه دي في فرنسا، لان فرنسا دوله يعني بتعمل ابحاث وبتشوف الناس. احنا عندنا في العالم العربي بيخبوا، فالنسبه اكبر في العالم العربي. احنا عارفين الكلام ده وشايفينه. النسبه اكبر ولكنها لا تظهر على السطح عشان ما فيش الاليات اللي تقدر تقيس الكلام ده. يعني للأسف شديد ارتباط الناس بالسوشيال ميديا وارتباطهم بأن أنا عايز أكون زي الفنان الفلاني ولا الفنانة الفلانية ولا الكلام ده. وللأسف هم لا يروا إلا الجانب الإيجابي بس، اللي هو المبهرج جدا. ما يعرفوش حاجة عن حياة الناس. ده صحيح. ما يعرفوش حاجة عن حياة الناس. ما يعرفوش إن ممكن يكون يعني هم حياتهم زينا، بس هو لما يجي ياخد اللقطة بياخد أحسن حاجة. وبالتالي أنت بتشوف جانب وتعممه في عقلك إن دي حياتهم كاملة، فتحس بالنقص وتحس انك مش زيهم، فتبدا تدي لنفسك مساحه انك تبدا تتضايق. لان من علامات الاكتئاب الاحساس بعدم الثقه والشعور بالدونيه. دي مهمه جدا. او ان انا احس بالياس، او احس ان انا مذنب، انا ازاي مش عارف اعيش زيهم، وازاي ان انا وصلت للسن ده ومش عارف اعيش اهلي ولا اعيش عيلتي العيشه دي زي ما فلان عمل وزي ما فلان عملت. فكل هذه الافكار زي ما قلت قبل كده، المعاني اللي انا بحطها على الاحداث والمواقف هي اللي بتبرمج عقلي يوم بعد يوم الى ان اصل لحاله الاكتئاب. وحضرتك بتقول انه ممكن نعيد برمجه عقلنا اولا بالوعي ويعني تدريجيا كمان. العقل، انا بهدي مثال بسيط جدا قلته كذا مره، هقول لاي حد بيسمعني هات ورقه وقلم
وشوف انت بتكتب بأنهي ايد، اليمنى ولا اليسرى، واعكس الايد اللي انت متعود تكتب بيها، امسك القلم بالايد التانية وجرب تكتب، هتدرك الفرق، هتعرف انك لسه مش متحكم في ايدك. هقول لهم بقى انتوا اخدتوا خطوات في حياتكم لغايه ما خليتوا الايد اللي انت متعود تكتب بيها بقت بتمسك القلم بقوه وبتركيز وبثبات عشان تكتب كويس. عقلك كده بالظبط، كل ما تاخد خطوات في اتجاه ان انا بمسك، اول ما الاقي نفسي عندي مشاعر سيئه، المشاعر هي ترمومتر بيعرفنا ان في افكار دخلت الدماغ. هقف بسرعه، تعال هنا، انا الموقف اللي حصل ده ملوش معنى، انا حطيت معنى يزعلني، ايه المعنى اللي حطيته؟ وبقول لهم تمرين بسيط جدا، حط 5 احتمالات ل5 معاني للموقف اللي حصل، حط معنيين ايجابيين ومعنى محايد ومعنيين سلبيين، وقول انا ليه تمنيت السلبي؟ ما ممكن يكون ده وممكن يكون ده، وانا كده كده ما اعرفش، مش عايز احط معنى يزعلني، بس انا مش هخلي الموقف يحصل تاني. واخد بالك من الفرق؟ انا مش عايز اتضايق بس لن اسمح ان الموقف ده يحصل. وبالتالي دربت عقلي انه لا يعني ما ياخدش اوتوماتيك المعنى السلبي. هو بالظبط زي تدريب المشي، زي تدريب الكتابه، لو قعدت اعمل كده كل يوم في موقفين ثلاثه، بعد شهر هيكون عقلي بقى طوع ايدي ان انا بدربه، لان العقل اللاواعي لما بيتبرمج انا ما اقدرش اعمل كنترول عليه. يعني ممكن حد يكون بيسمعني يقول لي صعب جدا ان اعمل كده، اقول له انت معاك حق، صعب لانه بقى بتبرمج على السلبي. لكن لو بدات كل يوم تمسك موقفين 3 وجراديولي كده خطوه بخطوه بالتدريج، بعد شهر هتكون انت عملت نجاح رهيب، وهيبقى عقلك ومشاعرك طوع ايديك. بس معنى كده دكتور أحمد عمارة ان احنا لازم ناخد وقت مع نفسنا، نستثمر بنفسنا، ونحس ان احنا نستاهل، ما نستخسرش الوقت ده والتحليل. حضرتك قلت موقف أو 2 إن نقعد مع نفسنا كده ونحلل شوية ونفكر ونشوف نفسنا يعني ازاي بنتعامل مع أحاسيسنا وحتى التفاعل بتاعنا، مش كده؟ طبعا انا اهم حاجة ان احنا نتعلم ازاي نسمح لمشاعرنا تخرج. اللي بيجيله اكتئاب للأسف هو لا يسمح لهذه المشاعر بالخروج تحت أي مبرر بقى، هيقولوا عليها مكتئب، هيسألوني ليه، مش عايز حد يسألني، مش عايز حد يقول إن أنا نكدي، فيبدأ يكتم في مشاعره. فأول خطوة إن أنا أتقبل مشاعري، لو حزن أحزن بقول لهم كده، لما تيجي تزعل ازعل بضمير، بس ازعل بضمير وحط وقت، أنا هفضل زعلان بضمير نص ساعة بس بعد كده هغير مودي. يبقى رقم 1 أسمح للمشاعر بالخروج. رقم 2 ودي نقطة مهمة قوي، إن الإنسان عن أو تحت وطأة المشاعر السيئة ما بيعرفش يفكر كويس. يعني لو حد بيسمعني النهاردة وهو دلوقتي مشاعره سيئة، هتلاقيه ممكن عايز بيتنرفز، ليه كلامي مش هيكون متوافق معاه. أقول له أنا حاسس بيكم وعارف كويس قوي أنت حاسس بإيه. سيب الحزن، احزن، اتضايق، خد وقتك، بس أول ما تبقى عندك لحظة فرفشة، موقف بتحبه في التلفزيون ولا مسرحية بتحبها طلعت غيرت مودك، خد أكشن وابدأ نفذ دلوقتي. بعض الناس حالات الاكتئاب الشديدة بتخليه في مود سلبي على طول، ما بيقدرش يفكر. دول بنقول لهم خلاص الجأ للطبيب النفسي، هيدي لك دواء هيعدل لك مودك، ابدأ خد الخطوات بعد ما الدواء يعدل مودك، لأن الدواء مش هيعالج الاكتئاب. مفيش دواء في العالم إلى الآن بيعالج الاكتئاب، هو بيعدل المشاعر وبيعدل من حدة الألم النفسي بتاع الاكتئاب، زي ما نقول بنخدر المشاعر إنجاز التعبير. يعني هو العلاج الوحيد إنه الواحد لازم يظبط أفكاره. يظبط أفكاره، يشتغل، وإلا هيفضل طول حياته عايش على الدواء. ولو وقف هينتكس أكتر. وقد ايه الاكتئاب ممكن، معلش اخر سؤال، قد ايه الاكتئاب ممكن يكون مضر، ممكن يقلب حتى امراض جسديه اخرى؟ لا، هو الاكتئاب يعني بيصل الى مرحله من الاعراض الجسديه السيئه، لانه بيزود جدا الشيخوخه، بيخليها تبقى سريعه، الشهيه بتتاثر جدا، اما بتزيد جدا فالانسان بيسمن بقوه، او بتقل جدا فبينحف، بيحصل امساك، يعني الرغبه الجنسيه بتقل، وبيبدا بعد كده يحصل مشاكل في البشرة، تساقط الشعر. أيوة. وفي الغالب يبدأ الإنسان يفقد الثقة بنفسه، يكره نفسه، وفي الآخر ممكن تموته، يصل الانتحار، أو يصل إنه يعمل جريمة عليه وعلى أعدائي. لو عنده مشكلة في الشغل هي اللي عنده الاكتئاب، ممكن يعمل جريمة وينتقم، ممكن يعمل مصيبة كبيرة زي ما بيحصل في بعض الأماكن. وبالتالي مهم، أو حد يضحك عليه وهو في حالة اكتئاب، تعالى أدخلك الجنة ويعمل مصيبة، حاجة قريبة تخش فيها الجنة، في حيث أنا خلاص بقى حياتي جحيم، عايز أعمل الجنة، احنا سودناها في الآخر بقى، خوفنا. أيوه.
كنا عايزين ننهي على حاجة إيجابية بس للأسف ما انا ده ضحكتهم احنا عليها دخلنا بس. في الدراما، ده احنا كده تمثيلية، مسلسل عربي. اللي انا عايز اقوله ان من نعمة ربنا علينا ان مشاعرنا بايدينا، بس محتاجة ترويض وتدريب زي ما انا بدرب اي حاجة. لو دربت نفسي هعرف بجد اكون رايق. فبقول للناس الروقان قرار، السعادة قرار، المتعة قرار. ابدأ تستمتع باللي في ايديك قبل ما تستمتع بحاجة بره. يعني من زيادة الاكتئاب ان انا مستني حاجة بره تغير مودي. اللي مستني حاجة بره هيفضل الاكتئاب في ازدياد هيفضل مستمر. مستني. الله ايوه. عليك دكتور أحمد بجد، يعني أنت كده خليت كل الناس حتى المكتئبة تطلع من الاكتئاب بتاعهم. ربنا يروق عليهم دايما يا رب. شكرا جزيلا دكتور أحمد عمارة، وعايزينك بقى تبقى معانا دايما في برنامج هوا الأيام وتنورنا بوجودك وأفكارك الجميلة دي، ان شاء ونتعلم الله. معاك أشياء كتيرة تخلينا نروق. احنا بنحب الناس الرايقة على طول على كل حال، وبحب الناس الرايقة. مش كده؟ شكرا أنا كنت عايز جزيلا. أعلق على أغنية بالسلامة والقلب نسيك. يا شوف الروقان. لا فعلا، شكرا جزيلا دكتور أحمد لا عمارة، لا حضرتك استشاري الصحة النفسية وبالطاقة الحيوية، وبنقول لك إن شاء الله أتخي بيانتو، يعني إلى اللقاء، أيوه هي عشان دي. نسمع صوتك دايما معنا في مونte كارلو إن شاء الله الدولية. بإذن الله.